السلام عليكم، مرحبا بكم toujours في magasin جيب Plus. Bon l'équipe، vidéo خفيف ما نطولش عليكم. واش حبيت نقول لكم، تيشيرت تاع 85000 وزوج ب 150000 راه عاود دخل بقوة l'équipe. Les motifs طبعات كامل شابين. Voilà هاولي t-shirt original 100% coton، شباب بزاف، تريكو تاع كل يوم حبيبي 85000. تدى ليا زوج نحسبهم لك 150000، يطيح لك 75000 الواحد، ما تخافش. هاي les motifs كامل واعرين parce que خدمناه وخلاص راه زاد دخل. هاو عندنا اكثر من 200 motif، سمحونا l'équipe ما نقدروش نوريو لكم كاع، فيه بزاف بزاف les motifs. المهم راهو ب 85000، زوج ب 150000، يطلع لك 75، يطلع لك ب 75000. الصوت هذا راهو قبل ما قبل. Les motifs كامل شابين، t-shirt original. شباب بزاف. مازال كاين عندي surprise l'équipe، مرحبا بك. ليك ليك ورشو ايوب. مازال عندنا بزاف. هاي كذا فيه هدايا اللي تاعو يجي مغلق شوية شباب. عندنا ثاني هدايا، عندنا قلنا لكم l'équipe عندنا عندي فيه اكثر من 200 motif. T-shirt original 85000 وزوج ب 150000. خاوتنا عندنا فيه بزاف بزاف les motifs. المهم les motifs كامل شابين، ما نقدروش نوريو لكم كاع parce que يجي الفيديو بزاف بزاف طويل، اباي ما تقدروش تكملوه. Voilà هاوليك l'essentiel le prix تاعو نعاودوها 85000 وزوج ب 150000. Les tailles من S ل double XL، les tailles من S ل double XL. ومرحبا بكم وبارك الله فيكم، وان شاء الله ربي يفتح علينا وعليكم ان شاء الله. السلام عليكم.